ويا صباح النور شباب، السلام عليكم، ان شاء الله نهاركم زين، اسعد الايام. اخوكم مريض في حالة، تبدل عليا الطقس، صبحت grippé، خذيت bronchite. ان شاء الله لاباس، الحمد لله على كل حال. مفيد ان شاء الله تكونوا انتم سلامات، جوكم باهي واموركم طيبة، هذيك l'essentiel. حاسيلو جينا للبرتغال، مش في بالي في البرتغال يا اخي، الظهر لي فيا في الجرابه ولا في ولاد فرحان ولا سيدي بوراوي. يا والله حال، يا والله حال، tellement البلاد تشبه للحوم في القروان والحوم في تونس. شوفوا معايا، شوفوا معايا شباب، الديار هنا تقول عليك تحاوس في الحومة. والله غريبة، ما كنتش متوقع الحق متاع ربي باش نلقى الحوم الشعبية هكا. اغزر.